الرعاده والخلعه، وكيبدا الخلعة تلقي مني. باش كتجيب لك شي خلعه كتجيب لك الافكار، الافكار ما كيكونوش اللي هما زوينين، كيبدا ايوا راكم يمكن ماشي في المستوى، ايوا راه يمكن ماشي capable، ايوا راه يمكن ما غتقدش، ايوا راه يمكن هادشي بزاف عليك، راه غتلبس كسوه ولا سروال كبر منك، ها هي بشوية عليك. علاش؟ حيت في ال business plan مهم mais ماشي في هذاك المطاف. عندي فكرة، عندي شي مشروع باغي نبداه، la deuxième étape ماشي هي ال business plan، la deuxième étape ديال الاستراتيجية هي اللي غادي نعطيك دابا. بغيت نقول لك بما النجاح en tant que مقاول، 80% ديال النجاح ديالك هي استراتيجية وال mental ديالك، le mindset ديالك والاحاسيس ديالك والاعتقادات ديالك و les qualités اللي غادي développer. 20% هو داك ce que j'appelle les skills، les skills business plan وما جاورهما. دابا غنعطيك واحد الخطة خطيرة اللي انا.